السلام عليكم سي سمير. مرحبا. Ça va بخير، لاباس؟ خويا، السلام، مرحبا لاله. الله يخليك، عافاك، عندنا واحد الاستفسار اليوم. اشنو تنصح الناس، اش من ماكينة ديال الطرز يقدروا ياخذوا، واش la marque Jacquard ولا la marque Yumi؟ مرحبا بالجميع. بحكم حنا دابا كاينين في ال showroom ديال les machines broderie، هذا الاستفسار هذا تيطرح بزاف. هو راه مسالة جاكار ويومي راه marque de machine، غير دابا اليومي تيكون des versions اللي شوية زايدين في l'automatisme ديالهم، ولكن من ناحية la fonction يومي راه بحال جاكار. السؤال اللي غيتطرح ماشي بهذه الصيغة هذه ديال اش من ماكينة غناخذ، السؤال اللي تيتطرح هو اش من marché غنخدم عليه انايا، واش غنخدم ال marché ديال ال sport ولا ال marché ديال البلدي؟ وبالنسبة للبلدي ثاني تيطرح سؤال اخر، واش عندي des motifs صغار تنقولوا نص طوق ولا طوق مطلوق؟ donc حنا دابا غنحاولوا نمروا بعجاله على les produits اللي متوفرين عندنا في ال showroom. بالنسبة les machines broderie، كما تتعرفوا راه كاينين les machines اللي تيكونوا mixtes، تيخدموا broderie زايد option اخرى، وكاين les machines تيخدموا que ال broderie. بالنسبة les machines تيخدموا ال broderie في طيط واحد، تتكون المسالة ثانية ديال le champ. بحال دابا هاد la machine هادي تتجي في le champ ديال 36 على 20، تدير لنا la broderie زائد option ديال كاسكير. تنمشيو لل partie الثانية، الناس اللي تيبغيو motif كبار، تنمشيو 60 على 40، حتى هي تدير broderie plat، soit البياسه montée ولا مفصله، وتدير الكاسكير. بالنسبة لهاد ال classe هذا تنليميتيو في الناس اللي يخدموا sport، قبيات، سويج، des motifs ديال البلدي اللي صغار ولا ديال صغار. ولكن ملي تنديباسيو هاد ال motif هذا، الناس اللي تيخدموا البلدي 100% راه ما تيهضروش في هاد la partie هادي، تيهضروا في هاد la partie ديال les broderies اللي تيجيو mixtes، تيكون طيط بحال هاد l'exemple ديال هاد اليومي. الاشارة هذه اخر version في ال machine اليومي ديال ال broderie، donc تجيب mixte طيط broderie وطيط cordon. هاد la machine راه كاينه في la page، شارحين اكثر، مزيد الاستفسار نوضحوا اكثر. هذا غير فيديو تعريفي غنحاولوا نمروا بعجاله. كاين des machines اللي تيجمعوا ثاني بين طيط broderie وطيط chenille ولا gazo، على حسب كل واحد شنو تيسمي. وكاين ثاني le champ، بحال دابا هاد la machine جات بال mixte، نقدروا نخدموا بها هاد les motifs كاملين، نقدروا نخدموا بها ال gazo. استفسار الناس المبتدئين تيقول لك واش نخدم غير البلدي؟ مثلا هذا ندير وريدات، ندير كتبه، ندير logo société، ندير اي حاجه. غير ال classe ديال الخدمة هنا تتخدم جميع les motifs. déjà la machine راه تيكونوا فيها des motifs par défaut، وتيكون clé USB بحال اللي عندنا هنا. donc les techniciens راه كانوا déjà خدامين، راه دايرين واحد clé USB تتساعدوا معكم في التفاصيل كاملة كيفاش تخدم l'apicage، واش بغيتي sous-traiter ولا بغيتي formation، تنعطوك des dessins باش lancer ال projet ديالك. هذه المسائل راه معروفة على الشركه. بالنسبة لمسالة اخرى، كاين ثاني يومي في طيط واحد في le champ كبير. هذا هو ال classe ديال صحاب البلدي 100%. تنهضروا على مترو، 50 مترو، 60، راه la même fonction، بحال 50 بحال 60. la marque اليومي خدامه و la marque جاكار خدامه، غير اللي بيجي شوية هذه حيت les versions ديال اليومي تيكونوا automatisées وزايدين في les détails والمسائل الاخرى، ولكن ك fonction في السوق راه خدامين بجوج. وتمشيو ثاني mixte، بحال هاد la machine هذه اللي جامعه كلشي. هذا جامعه ما بين la broderie وجامعة بين biseau cordon، ال chenille وال casquette. هاد la machine اللي je pense اللي كانت عندك تقدر تخدم على ال marché polyvalent، اي اقتراح تيجي، البلدي، الرومي، les articles ديال الكبار، الصغار، كلشي تخدمو، توفر عندنا. مسالة اخرى، بالنسبة للناس اللي تيكون عندهم la production زايده، باش تعرفوا، بالنسبة les machines راه déjà كلشي vendu اللي كاين في ال showroom هنايا. كاين واحد l'arrivage اللي يجي ان شاء الله كبير، غنحاولوا نديروا des vidéos اللي غنلونسيو فيهم les machines اللي كاينين عندنا وما جايين في l'arrivage جاي ان شاء الله. هذه الناس اللي تيخدموا ال broderie عندهم la qualité طالعه، تيديروا mixte tête fois deux باش يليفيو la production ديالهم. كاين des machines اللي تيجيو بال broderie زائد la paillette ولا العقيق، على حسب les besoins ديالك. هادو je pense يتخدموا الناس ديال العباية في العالم ديال اللبس ديال الخليج وداكشي، تيخدموا هاد ال marché مزيان. عندنا هاد l'article هذا، اللهم بارك، هذا منتوج محلي كما نقدروا نقولوا، تيستينا هنا في les machines. تنهضروا على les détails هنايا، تنهضروا على الجمالية ديال الخياطة ديال la machine، la pièce راه هضر على راسها. وعندنا هاد les machines، راه كانوا واحد الاستفسار باقي تيتطرح لحد الان، الناس اللي تيسولوا على les machines اللي كانوا في ال showroom، راه presque neuf تقريبا، راه tout vendu، ما بقات فيهم حتى حاجة. donc ال showroom ديالنا راه هو هذا، تواصلوا معنا نشرحوا لكم اكثر. يمكن لك تخدم domaine، بالنسبة للناس اللي تفرض عليهم ال domaine ديال ال uniforme، راه تقدر تمشي تخدم بها الكاسكيت في هاد les détails هذا، كاين ال plat، كاين ال bombé. هو domaine كبير باش نديطايو فيديو صغير ما تنظنش. والمسالة اللي تناكد عليها، حنا راه à part اننا تنبيعوا les machines، كاين service après-vente، كاين formation جايين دابا تنديروا ان شاء الله les portes ouvertes في la partie broderie، confection، partie print. عندك شي استفسار، soit عندك projet بغيتي développer. ولا عندك فكرة مشروع وتخوف ما عرفتيش كيفاش، حنا نشرحوا لك الامور de A à Z. مرحبا بالجميع، تواصلوا معنا نشرح لكم اكثر، وما تراطيوش انكم تشوفوا الفيديوهات اللي غيطلعوا هنا، راه فيهم جميع les classes des machines. تواصلوا معنا، حنا في الخدمة ديالكم، مرحبا بالجميع. شكرا لك بزاف السي مرحبا، سمير. هذا واجب. donc يومي وجاكار احسن اختيار، مرحبا بكم. بالجميع. سي سمير، الله يخليك، باقي لي جوج ديال الاسئله، مازال ما ساليناش. donc اولا، بالنسبة les machines grand gabarit، واش كاينين disponibles تقدروا توفرهم؟ وحتى ال consommable ديال هاد les machines. هذا سؤال مهم. بالنسبة لل consommable ها هو متوفر عندكم. بالنسبة للخيط، حنا خصنا نخدموا في les normes، donc نعطيك les catalogues ب les références ديالو. عندنا des échantillons بالنسبة لل couleur، matière consommable كلها متوفره. هما des motifs اللي déjà تخدموا عندنا هنا. كاين هاد la motif فيه العقيق والشينيل، كاين هذاك moissanite و la broderie. Les modèles de casquettes راه déjà هضرنا معاهم، وغنرجعوا لحسن الحظ حنا واقفين هنا. هاد la machine ديال يومي، لا، هو سؤال تيجيب على راسو. حنا تنقولوا يومي راه شوية زايده، راه ماشي question جاكار ما خداماش ولا فيها مشكل، حيت الا جيت تشوفي هنا مثلا هما déjà منوطين، راه اسرع اله تطريز في العالم، لان ال RPM ديالها تيوصل ل 1500، يعني في la production تنقدروا نمشيو la vitesse élevée وما تنخافوش من ال dégradage ديال la machine. هادشي اللي كاين. والسؤال الثاني اللي هضرنا عليه بالنسبة les machines grand gabarit، كما تعرفوا les machines ديال 12 têtes، 24 وما يزيد، راه ما نقدروش نجيبوهم هنا حيت ال showroom خاصنا نديرو فيه variant. راه كاين عندنا dépôt، غنديرو فيه واحد la tournée، غنديرو فيديو ملحق لهذا الفيديو هذا، نمشيو لل dépôt ونوريك les machines grand gabarit، حيت بالنسبة les machines grand gabarit تنليفريهم direct عند ال client، ما تيجيوش هنا. وهادشي اللي كاين، وجاك ستور يمكن. زدكاتك زدكاتك. من عرفت.